احنا كنتكلمو على أمور كبيرة، قالوا باللي كاين باللي المغاربة يئسوا من طريقة الحوار التي نتحاور بها، وأنا أتساءل هل المغاربة يئسوا من طريقة حوار الحكومة أو المعارضة؟ إيوا شوفوا استطلاعات الرأي أش كتقول؟ إيوا دابا السي لشكر وهضر في صحابك قول لهم اسكتوا حتى أنت، ياك قبيلة قلتي لدياولي يسكتوا، ياك هاذ الشي اللي داروا شوية ديال، وراه كيظهر ليا تقرينا عندكم فعلا، هاذ الشي اللي كيظهر ليا علمتونا. اسمح لي عندي الحق نتكلم ما عندكش الحق باش تشوش علي بأي طريقة كانت، أليس كذلك السيد الرئيس؟ نعم أسيدي. تماما، وأنا ما تخصمش لي هاذ الوقت خليه. اسمح لي، الديمقراطية هي هاذي، والشعب ديالنا راه متابع وتيشوف، وفعلا باقي كيتألم من ممارسات.